أهلين البنات، وش أحوالكم؟ نتمنى تكونوا بخير. أنا الحمد لله في نعمة. كما راكم تشوفوا حبيباتي، بديت لكم la routine على صباح ربي. كان نهار يهبل، كما راكم تشوفوا الشمس راهي تحرق. حليت الطواقي، نسمت الدنيا، قعدت شوية نتأمل في خلق ربي تبارك الله في خلقه. ولفت بهذوك البلاج البنات، كل صباح ملي نحل الطاقة نصبح عليهم ويصبحوا عليا. كي تشوفوهم كيما هكا في la vidéo ما يبان لكمش، بصح في الصح بسم الله ما شاء الله. لهنا خرجت الفراش البنات باهي الشمس ويتهوى وتتنحلوا الغبرة مليح البنات. À chaque fois كل يوم من المستحسن تخرجوا فراشكم، تخلوه يتنسم يتهوى، باه تنحلوا هذيك الميكروبات، تنحلوا الغبرة هكا، باه ترقدوا في فراش نظيف ونقي ومشمس. من بعد رحت لميت كامل الطابيات اللي فرشتهم في الدار، نفضتهم مليح مليح، نحيت لهم الغبرة، باليتهم. من بعد نشرتهم لهنا، مسكتهم bien بالمساسك هكا باه نضمن انهم ما يطيحوليش لتحت. من بعد خرجت القش هكا باه ننشرو، كان عنده واحد السمانه وهو منشور وما حبش يشيح لي، parce que الشمس ما ضربتش فيه ليامات هادو. مع البارح صبت النو، دخلته خليته مقابل الفرن وهكا شاح لي شويه، وزدت عاودت خرجته باه نضمن انه يشيح 100%. من بعد في العشيه ندخلو. من بعد رحت directement la chambre تاعي باه نيتواياها، parce que كانت كارثه وحالتها حاله مع المرض البنات. صدقوني كنت هكا نيتواي الفوق الفوق بركة كما يقولوا، وين نشوف حمد وهذا ما كان، ما قدرتش vraiment ما قدرتش. اليوم قلت لازم نيتواياها ونحاها عليا، و même temps درت لها تغيير بسيط، حبيت نبدل شويه الديكو. ما ساعدتنيش اني نحط السرير في النص تاع la chambre. انا من الاول ملي دخلت عروسه كان في الوسط، من بعد درت تغييرات ياسر. اصلا télé ما كانش في la chambre، عاودت دخلته la chambre كي جبت ال télé الاخر، وكنت مقابله السرير لل télé هكا نشوفه très bien. واليوم راح نرجع نفس الديكو. انا كنت دايره هكاك parce que بنتي كي ترقد بحدا la porte-fenêtre تدخل لها شويه النسمه والبروده، c'est pour ça سيت على قد ما نقدر نبعدها على ال porte-fenêtre هكا باه نضمن انها ما تبردش في الليل. Mais اليوم ديسيديت اني نبدل كلش و même temps نبعد شويه السرير تاعها على ال porte-fenêtre، وهكا نتفرج à l'aise في ال télé، و même temps يكون السرير تاعها مقابل هي ال télé. وتاني شويه هكا la chambre توسعلي ونحس باللي ساع، parce que انا صراحه نغمني الضيق، ما نحملش اني نقعد في chambre ضيقه هكا ولا فيها الحوايج ياسر. ماذا بيا نفرغ le plus maximum. D'ailleurs la coiffeuse خرجتها لل couloir، نخلي l'espace على قد ما نقدر في la chambre هكا انا نفسيتي ترتاح و moral ي يطلع. L'essentiel حبيباتي، بعد ما كملت التسياق فحفحتها très très bien. سخرت السرير من جهه لي من هيه، نظفت تحته، عاودت رجعته من تما، وزدت رحت نيتوايت الجهه اللي من هيه وخرجت كلش على البالكون. من بعد فت سيقت الدار كامله، ما شاركتكمش parce que راح تجي la vidéo طويله وانا راح نتعطل في خدمتي، c'est pour ça ما شاركتكمش. وبالنسبه للتفريشه تاع السرير راني مفرشه كل حاجه من اللون، parce que كنت مريضه البنات مانيش حاطه بالي خلاه مع الفراشات، وتاني بنتي صغيره وتخمج ياسر. À chaque fois ملي نحط parure de drap لازمني نبدل المخاد، ينبدل la housse، ينبدل، ça dépend. L'essentiel à chaque fois توسخ لي حاجه نولي نحاها ونعجز اني نحي ال parure كامله هكا ونعاود نركب parure واحده اخرى. وانا déjà في الصباح كنت فرشتو trois fois، حطيت ال couvre-matelas، من بعد la housse، ومن بعد زدت غلفته بال drap هكا باه نضمن انه ما يعدي والو لل matelas تاعي، و même temps نفرشو bien هكا باه ما يزحزحش ال drap منا ولا من لهيه. و à chaque fois نقعد انا نعاود في التفريشه. لا علينا حبيباتي. من بعد في العشيه استقهويت مع شويه زريره. الله الله. وبنتي كانت تقول لي صوري ماما، صوري القهوة تاعي. كنت حطيت لها حليبها وحدها، ساعات هكا من داك نحط لها الحليب في كاس هكا شوية بركة باه تحس هي زعما روحها كبيرة معانا. l'essentiel من بعد نص قهوينا وكلش قعدت شوية وفوت directement نوجد في العشاء كما راكم تشوفوا حبيباتي. كنت غسلت الدجاج، شوطته فحفحته وقصيته وحطيته في الصينية هذيك باه نعاود نرجعو لل congélateur. ما شاركتكمش puisque هكا راح نتعطل في العشاء. جبت des morceaux هكا من الصدر وتبلتهم وزدت لهم الملح كما راكم تشوفوا. هنا حطيت الكوري، الفلفل الكحل، راس الحانوت، الثوم، ودرتهم des brochettes خفيف ظريف. كنت زعما راح نشويه مع المرأة، من بعد تعطلت ياسر وليت قصيت هذوك les brochettes ودهنت برك المقله وشويتهم في المقله. من جهة أخرى كنت déjà موجدة البطاطا، قصيتها وخليتها بجهة، وجيت لهنا ندير في les brochettes تاعي. كيف كيف وجدت السلطة، غسلتها قطعتها، زينت الصحن وحطيته في الفريجيدار يبرد ما بين نكون كملت انا les brochettes تاعي وقليتهم وقليت البطاطا. la mayonnaise كنت موجدتها déjà من قبل. انا la mayonnaise ما نشريهاش نهائيا، ديما نخدمها في الدار. لا حبيتوا نشارككم الوصفة حبيباتي اكتبوا لي في التعليقات، تجي من اروع ما يكون، تجي كيما la sauce fromage، ما تجيش خلاه ال goût تاع المايونيز. اللي دوقها يقول لي اعطيني الوصفة. ولي جو خادم كيما راكم تشوفوا حبيباتي راني مكثره من المقليات، parce que هذا واش يحب الزوج، يحب المقليات ياسر. وين يكون القلي يكون هو les sandwichs والمقليات هادم كل يحبهم يموت عليهم. c'est pour ça كي يجي هو نكثر انا من الحوايج هذوما، وتلقاوني à chaque fois نعاود في نفس الحوايج parce que هو يحبهم. وانا نوجد في العشاء كان déjà لحقني هذا البوراك، بعثته لي عزوزتي ربي يحفظها. بالنسبة للبوراك ناكلو غير انا وبنتي، الزوج ما يحبوش نهائيا. d'ailleurs في رمضان ما نطيبوش ياسر، parce que نعجز اني نطيب زوز مقبلات. هيا نولي ندير حاجة اللي يحبها هو ولا ندير نهار بنهار. et voilà حبيباتي العشاء كان وجد، بسم الله ما شاء الله. الفريت، البوراك، السلطة، ال jus وال dessert، واكيد هذاك الشوا جا من اروع ما يكون. شاهدكم في الجنة حبيباتي. هنا صورت لكم directement فوق ال potager parce que حطيت روحي مانيش راح نزيد نصور فوق la table، parce que directement غير نحط الماكلة يبداو يفطروا وانا ما نحبش نصور وهما قاعدين ياكلوا. c'est pour ça صورت لكم، سبقت صورت لكم فوق ال potager. هنا بعد ما حطيت فوق الطابلة كنت قسمت هذيك ال frites en deux، نص درتو frites omelette ونص خليتو frites parce que انا نحب الفريت والزوج يحب ال frites omelette. وصلنا نهاية la vidéo حبيباتي، ماذا بيكم تكثروا لي من الدعم و les j'aime اللي نحتاجهم vraiment. في امان الله، سلام.